सही बुखारी हदीस नंबर 27। حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص عن سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهطا وسعد جالس فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هو أعجب فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان فوالله إني لأراه مؤمنا فقال مسلما فكست قليلا ثم غلبني ما أعلم منه وفعدت لمقالتي فقلت ما لك عن فلان فوالله إني لأراه مؤمنا قال مسلما ثم غلبني ما أعلم منه فعدت لمقالتي وعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال يا سعد إني أعطي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكبه الله في النار. ورواه يونس وصالح ومعمر وابن أخي الزهري عن الزهري.